هل صوت فرقعة الركبة مثير للقلق؟ كثير من الأشخاص يشتكون من صوت فرقعة مفاصل الركبة، مما يشعرهم بالقلق من أن يكون هناك خشونة للمفصل حتى عند الأصغر سنا من الشباب. هذا الصوت إذا لم يكن مصحوبا بالألم غير ناتج عن احتكاك أسطح المفصل، بل قد يكون نتيجة تحرك غشاء المفصل أو الأوتار أو الأربطة مع ثني ومد الركبة. قد يكون نتيجة وجود فقاعات غاز داخل المفصل. القاعدة الأساسية هي في حال غياب الألم عند الفرقعة فهو غير مقلق وليس بحاجة إلى تشخيص. تابعوني على كافة صفحاتي.